بتصوري غنية خاصة بأربيل ليه؟ هم بختاروني الحقيقة عشان أعمل أغنية لأربيل، عشان هي في سنة 2014 إن شاء الله هتبقى هي عاصمة السياحة في الوطن العربي. والأغنية يعني لما سمعتها حسيت إن أنا برجع لسميرة الثمانينات، يعني وده شيء مختلف، يعني أو مش مختلف، يعني أنا شخصيا بقالي كتير أوي ما غنيتش الغنى الطربي الشرقي، فلما سمعت الأغنية حسيت إنه ليه لأ لما تبقى أغنية وطنية فيها يعني فيها وصف لمدينة ولكردستان تبقى بالكلاسيكية وترجعني كمان أنا للغنى الشرقي القديم يعني. وعن النجاح الذي حققته أغنيتها الأخيرة ما زال، قالت سميرة سعيد: يعني غنت ما زال بالنسبة لي عملت، يعني أنا ما كنتش متوقع إن هي بالسرعة دي تقدر تعمل يعني حاجة حلوة، وأنا سمعها دلوقتي في يعني في إذاعات كتير وناس بتجيلي يعني كومنتس كويسة ومبسوطة قوي. عايز أقول لك إن أنا فرحانة قوي بنجاحها سواء بلبنان أو بالمغرب أو بمصر، يعني أنا موضوع النجاح طبعا لا تتخيل أي مطرب أو أي فنان في الحياة أكتر حاجة ممكن تسعده هي نجاح عمله يعني. فأنت أنا في قمة طبعا سعادتي إنه الأغنية سمعت كويس قوي وإن هي ناجحة، ومع إنه هي ما تصورتش ولا حاجة، بس بداية في بشاير إن هي تبقى حاجة حلوة يعني. شو سر دايما هيدا التألق؟ شو سر هيدا التجدد يلي بتتميزي فيه؟ والله ما فيش سر، هو توفيق من عند ربنا يعني. يلي شفناه بالوطن العربي كيف توصفه سميرة سعيد؟ احنا في حالة تقلبات يعني، ان شاء الله كده يعني الزلازل اللي حصلت في حياتنا دي تهدى ونعرف كمان نرجع نعيش، لانه احنا موجودين عشان نعيش مش عشان نموت يعني. احنا ربنا خلقنا عشان نكفي حياتنا ومراحل حياتنا عشان نعيش، عشان احنا بنحب الحياة، فاحنا عايزين نعيش أمة سعيدة ومبسوطة، عندنا مشاكلنا اللي هي كل واحد فينا عايز يخلي عياله كويسة تدرس تتعلم تلعب رياضة يبقى شعب سعيد. احنا دلوقتي بنفكر مشكلة رجعونا بس ان شاء الله انا متفائلة انه كل الحاجات دي هتمشي وهنرجع تاني نحب الحياة ونبقى سعيدين بحياتنا وآمنين يعني احنا وولادنا وعائلتنا وكده يعني ان شاء الله كده يعني. حبيت كتير بروفيشنال كتير، بتعرف يعني في تاريخ بالنتيجة، تاريخ كتير كبير، دغري بس تغني على الكاميرا عندي تيك من اول لقطة، وبإذن الله حتشوفوا عمل رائع جدا. ديفا يعني صوت رائع جدا، أغاني كتير رائعة، فن كتير كبير، أنا لي شرف أنه اشتغلت معها، زدت على مسيرتي أكيد شخص بعتز فيه وبحب فنه. كنشوفه في النامي ما زال كنحس بقدامي ما زال مبالي بحمش قولي.